حكمني stress خاوتي، خاوتي راني مستريسي قدامنا مليح، راح نطلق، راح نبول تحتي م stress، فاهم؟ ورايا كاس هكذا تاع كازوز طايح. درت story، قلت لهم خاوتي c'est bon، طلقتها، فاهم؟ درتها تحتي يا خو، درتها تحتي، ما قدرتش خاوتي، la pression، stress. هيا بعد نشوف هضره في les réseaux تدور، جاهد مججع يبول في الملعب. تقلقت، نرفيت، ندير مش ندير فكاهه، والله خاوتي راح نشقفكم بال sérieux. السلام عليكم خاوتي. شتي يا اخو، البارح كنا نشوفو في الماتش، c'était bien خاوتي، الماتش واعر، فاهم؟ الحمد لله ربحنا bon contre l'Algérie. لعبنا انتيك ماتش واعر، فاهم؟ ماتش واعر، لعبنا bien. ايا تقبني stress، شايف؟ تقبني stress خاوتي، ستريسيت، لاعبين 120 دقيقة هكذا منها مليح.